ودن تتسد، زي ساعات واحنا مثلا طالعين الطياره او اثناء صعود الطياره او نزول الطياره لازم الواحد يمضغ علكه او لبانه. ليه؟ عشان يفتح قناه الساكيوس، عشان يعادل الضغط، عشان ما تتسدش قناه الساكيوس حتى لو بونبونه او اي حاجه، بحيث ان هو لما يبدا يحرك اللعاب ويحرك المنطقه بتاعه البلعوم ومع عمليه البلع يبدا يقل الضغط ويقل فرصه امتداد قناه الساكيوس، وبالتالي بيبقى وقايه وحمايه من امتداد قناه الساكيوس وتعثر السمع وتجمع السمع.